مرحبا بكم شباب، ان شاء الله الناس الكل لاباس عليكم. واليوم باش نعملوا فيديو مختلفة على العادة ونوعا ما حاجة حبيت نجربها معاكم، هي انه ناخذوا campaign من 0 ل1000 دينار. من 0 ل1000 دينار كيفاش تنجم تعملها بالضبط على ال Whop، شنو هو الاستراتيجية اللي باش نستعملوها بالضبط، شنو هي ال campaign بالضبط، كيفاش وال time of uploading نتاع الفيديوهات، وشنو هي ال plateforme اللي باش نستعملوها المرة هذه، واستراتيجيه الكاملة ان شاء الله باش نحكيو عليها في الفيديو هذه. ونبداو باول حاجه، شنو هي ال campaign بالضبط؟ ال campaign اللي باش نعملوها المرة هذه هي ال campaign اسمها Daddy Wellness. ال campaign هذه موجودة في ال chaîne channel اللي هي بروباغندا، اللي هي ننصحكم بها كان باش تعملوا على ال Whop. Channel باهيه برشا، فيها برشا campaigns باهيين، منهم ال campaign هذه اللي باش نجربوا عليها ال concept هذايا. ال campaign هذه فاش عجبتني انا بالضبط وعلاش اخترت ال campaign هذايا؟ ال budget نتاع ال campaign باهي، ال budget كله 11.7 K USD، كبير بالقدا وينجم يخليك تعمل marge باهي انت كان تحب حتى تدخل معناها اكثر من 1000 دينار. En plus ال RPM باهي، 0.85. يمكن ما تبانش برشا من بعيد، اما كي تخمم فيها 0.85 على 1000 وال minimum واحد، معناها انت مطالب باش تعمل 1200 views هكاك على كل فيديو باش تنجم تبدا تخلص، واللي هي marge باهيه تنجم تبني عليها انت معناها في المستقبل. واللي نذكر انا حكيت عليهم في فيديو سابقه وفسرت كيفاش تختار ال campaign بالضبط وحسب شنيا. زاده حاجة اخرى مهمة لازم تغزروا لها هي ال requirements هذوما، اللي كي ما تبعهمش 99% من الحالات الفيديو نتاعك تكون rejected، donc تبعهم احسن حاجة معناها. انت حاجة الاخرى اللي شفتها انا في requirements واللي عجبتني انه dedicated pages only، معناها ما ينجمش واحد مثلا عنده page كبيرة يجي ينافس فيك على campaign كيما هاك. معناها معظم المنافسين باش يكونوا عباد يا اما باش ياخذوا chaîne قديمة ويبدلوها والا باش يعملوا chaîne جديده. نحن في الحالة نتاعنا عندي انا chaîne قديمة معناها، واللي حتى ما عندوش chaîne قديمه، نتذكر حكيت فيديو سابقه اللي فسرت كيفاش تمنتج وتعمل كل شيء فيها، تنجم تبدا معناها من الصفر حتى في chaîne معناها عاديه. في حالتنا نحن لنا باش نحكي انا كيفاش خذيت الفكرة نتاع ال content لنا ومنين جبت ال content par rapport ال editing. انا حكيت فيديو اللي قبل كيفاش تمنتج الفيديو وكيفاش اصلا تعمل ال style اللي انت حاجتك به بالضبط في الفيديو. Donc في الفيديو هذه اكثر باش نحكي استراتيجي واكثر معناها كيفاش تابلودي كل شيء. Donc اللي حاجته بفيديو نتاع editing ينجم يشوف فيديو سابقه، نجم ننصحكم بها انا خاطر حكيت بالقدا فيها على ال editing وكل. هذوما الكل انتم كنتوا تغزوا لهم برشا، mais معظمهم حاجات عادية وحاجات اوتوماتيك اصلا تنجم تعملهم انت فيسع فيسع. مثلا كيف ما هذه bio must link to his YouTube channel، معناها juste تحط في ال bio نتاع ال chaîne نتاعك ال YouTube link وكا، معناها مش كبيره. يمكن اصعب حاجة هي هذه minimum 70% tier 1 audience، اما هذه تنجم تلمها معناها بالمده، على قد ما تزيد تهبط اكثر على قد ما تولي اسهل، خاصة هو يحكي بال anglais donc ال audience معظمها باش تكون هكاكا. نجيو تو نشوفوا شنو نوعية ال content اللي باش يتعمل معناها في ال campaign هذيا، وباش نعطيكم انا exemple نتاع فيديو عملته، خذيتو inspiration من الفيديوهات هذوما اللي موجودين لنا وكيفاش تلقاوهم انت بسهولة معنا الفيديو هذايا. مثلا نشوفوا الفيديو هذايا الاولاني. We're becoming an indigenous tribe, fellas. Oh my days. Here you are, mate. Was the knight in shining armor in your Donc كيما شفتوا فيديو ماهيش صعيبة برشا وتنجم معناها أي حد يعملها، معناها فيديو كيما هكا ماهيش صعيبة برشا. عباد يمكن تسأل السؤال كيفاش تلقى اصلا الفيديو هذه اللي هو موجود فيها. الحكاية الكل هي انه YouTube channel نتاعو تمشي تحلها معناها انت وتلقى الفيديوهات الكل نتاعو موجودين لنا. كيفاش تلقى الفيديو بالضبط؟ في هذه فما زوز طرق، واحدة طويلة واحدة قصيرة. الطويلة شوية هي انك تشوف كل فيديو وحدها وتحاول تلقى اللقطة ذيك، والطريقة الاخرى ما هيش 100% تخطف، لكن موجودة الطريقة الاخرى هكا ولا هكا، واللي هي انك تمشي تدخل site web اسمه Filmot وتمشي تجيب مثلا كلام اللي قاله السيد هذا في الفيديو هذا لنا. مثلا هو قال الجملة ذي في الفيديو نتاعو وتحط لنا ال channel نتاعو اللي هي. اما كما قلت الطريقة هذه الثانية انها تخطف ولا ما تخطفش، المشكلة غاديك معناها انت ماكش ضامنها الطريقة دي انها تخطف. Par contre الطريقة الاولى انك تشوف كل فيديو وحدها، déjà تنجم فيسع فيسع معناها تتقدم في الفيديو اللي تلقاها اللقطه، معناها فيها حتى شيء الفاز. مثلا في الحالة نتاعنا هذه ال chaîne اللي انا قلت بدلت فيها ال content ورديتها dedicated page لي هبط déjà فيها قبل ثلاثة فيديوهات، انا تنجم تقول نوعا ما انا حايلتها، ما فوتش برشا معناها حتى من 0 ل1000، معناها نوعا ما يمكن 1132، معناها ما يقارب 1 دولار، معناها كي جينا نحسبوها بال RPM 3000. انا وصلت ل 3000 او انا وصلت في 3000 معناها على 1000، donc 3 دينارات على 1000 دينار، معناها عملت خطوة باهيه. اما déjà محضر معناها فيديوهات، نجموا نشوفوا مثلا الفيديو اللي عملها السيد انا بدلت فيها، تشبه هي الفيديو الاخرى اما انا بدلت فيها حاجات، نجموا نشوفوها معناها وتفهموا شنو نقصد بالضبط. We've become an indigenous tribe, fellas. Oh my days. Here you are, mate. انا كيما قلت، انا خذيت نفس الفكرة معناها نتاع السيد الاخر، juste بدلت الفيديو شويه، بدلت ال sound effects، ال text، ال subtitles هذوما bon يقعدوا كيف كيف تقريبا، اما زاد الاغنية اللي من تالي بدلتها. اما فهمتوا معناها ال concept، juste انا معناها ما خذيت فكره، بدلت فيها شوية وكهو. معناها déjà الفيديو وصلت معناها minimum و c'est bon، وصلت معناها انا تدخل فلوس منها. والاوقات اللي اخترتهم للفيديوهات هما كانوا بين واحدة تهبط نص الليل وربع والاخرى تهبط ماضي ساعة غير ربع. معناها كل يوم فما فيديو تهبط ماضي ساعة غير ربع ونص الليل وربع نتاع النهار، معناها ماضي ساعة غير ربع نتاع النهار ونص الليل وربع نتاع الليل. حبيت نوعا ما نخلي ال distance بيناتهم زوز فيديوهات على ال audience اللي هي 70% لازم نوصلها target. كل يوم زوز، rythme باهي نوعا ما، يخلي ديما فما content موجود، ديما فما views تجي. وعلى ال audience زاده ال objectif لان انا نعمل استراتيجي واضحة باش حتى ال audience اللي تعمل subscribe لل chaîne تولي تعرف وقتاش الفيديوهات تهبط نتاع ال campaign هذيا، وباش نحنا كيكا نجمو نبنيو، معناها نعملوا momentum بالفيديوهات هذيا ونجمو نخلقوا نوعا ما système كامل واضح معناها نتاع فيديوهات وكيفاش فيديوهات ذيك تهبط بنظام. هذه اول حلقة نوعا ما من série كاملة باش تكون ان شاء الله على ال campaign هذه بالذات. كان عجبتكم الفيديو ما تنساوش تعملوا like و subscribe. اتمنى تكون عجبتكم الفيديو ونتقابلوا في فيديو قادمة تكون update على ال campaign هذا فين وصلت بالضبط. وتنحاول ديما نخلي فيديوهات كل 3-4 ايام، معناها فما update على ال campaign هذايا. كان عندكم افكار اخرين مرحبا بكم زاده. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو. سلام.